دخل الملك فؤاد وقال لي بالفرنساوي، قال لي انا عايز اشوف فريد شوقي. قلت له حاضر. رحت كلمت فريد شوقي قلت له ملك الملك بحقيقي عايز يشوفك. فريد شوقي كان بنطلق عليه كلنا الملك، ملك السبنسة او ملك الترسو. ملك الترسو. فقال لي ايه الملك ده؟ قلت له الملك احمد فؤاد عايز يشوفك، اللي هو ابن الملك فاروق. قال لي طيب انا جاي. وراح نزل لقى راجل طيب قوي وبحال في حاله كده ولابس البلطو المقطوش ده. فقلت له، قال لي هو فين؟ قلت له قال لي هناك ده. قال لي ايه وايه البلطو اللي لابسه ده؟ قلت له مالك وحياة ابوك ما تفضحناش، راجل جاي عايز يشوفك ويتصور معاك. قال لي طيب.